أبونا معلش، هو كتاب الكاتيشيزم ده أنا عارفة كويس. الكتاب ده هم يعني جددوه وجابوا حاجات تقرب الكنيستين من بعض. هو ده الهدف؟ وهل الكنيسة الأرثوذكسية عملت حاجة عشان تقرب، ولا الكنيسة الأرثوذكسية مش بتؤمن بيه؟ أن الكاتيشيزم ده تعليم مسيحي يختص باللاهوت الغربي، وبدأ تدوينه أو كتابته في منتصف القرن السادس عشر الميلادي. ولاحظي أن اللاهوت الغربي أو اللاهوتيين الغربيين ما عندهمش مانع أنه هو يقول فكرة لاهوتية أو إيمانية وبعدين يرجع يعدلها أو يضيف عليها. اللاهوت الشرقي مش كده. اللاهوت الشرقي لا يعرف حاجة اسمها كاتيشيزم. عشان كده أنا ركزت وأنا بتكلم على أن الليتورجية هي مصدر العقيدة، وكررتها 3 مرات. لاهوتنا الشرقي بيقول أن العبادة في الكنيسة هي مضمون العقيدة، لكن مش في كتاب مكتوب، كتاب مدرسي أو كتاب لاهوت مدرسي أو كتاب فيه العقيدة الشرقية مدونة في فصول وأبواب. اللاهوت الشرقي ما يعرفش النظام ده، لأن ده خاص بالكنيسة الغربية. فمصدر العقيدة في الكنيسة الشرقية ومضمونها هو العبادة الليتورجية. I understand، بس قدسك قلت إن هم عملوا الكتاب ده عشان يقربوا للكنيسة الشرقية. يعني الكنيسة الشرقية لا ملهاش دعوة بالكتاب ده خالص. أصل اللاهوتيين الغربيين عندهم قدرة أو عندهم استعداد لتصحيح أي مفاهيم يحسوا إنها ما كانتش متماشية مع الكنيسة الأولى. فلما رجعوا بعد تعليم القديس أغسطينوس زي ما قالوا بالنص كده، لقوا أنه لا يناسب العصر. هم اللي قايلين كده. الكاتيشيزم ده عندي أنا النسخة الجديدة أو الحديثة بتاعته موجودة عندي، لأن هو بيتكتب باللاتينية وبيترجم إلى لغات كثيرة جدا في العالم. فبيقولوا أن بعد تعليم القديس أغسطينوس لم يعد يناسب العصر، لأن هم لما جم يقارنوا بين تعليمه وبين تعليم الآباء الكنيسة الشرقيين اللي كتبوا باليونانية، وجدوا أنه من الأفضل أن هم ينضموا أو ينحازوا إلى آباء الكنيسة الشرقية. لكن برغم هذا ظل هناك فارق واضح بين اللاهوت الشرقي واللاهوت الغربي حتى اليوم. شكرا يا قدس أبونا. العفو.